أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا ولما برزوا جالوت وجنوده قالوا ربنا. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا. لجالوت وجنوده قالوا ربنا لجالوت وجنوده ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا يسد على بريه. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا ولا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا واص- واصطبت واصطبت قد أقدمنا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وث- وثبت أقدامنا صبرا وثبت أقدامنا صبرا وث- وث- وثب- وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين و- وانصرنا على القوم الكافرين. ولما ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا فلما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا.
قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا मत أفرغ. करें. قالوا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا أفرغ أفرغ علي علينا. أفرغ علينا. أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله. وهزموهم بإذن الله. فهزموهم بإذن الله. وهز- فهزه- فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وق- وقتل وقتل داود دا داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما شاء يشاء. قتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة. د- وقتل وق- داود وقتل دا- وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك وآتاه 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 الله الله وآتاه الله الملك والحكمة. وآتاه الملك وآتاه الملك وآتاه الله الملك وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. जी. وآتا قتل داود. बेटा ध्यान से पढ़े. وقتل وقتل داوود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. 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 ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض بعضهم ببعض لفسدت الأرض أرض بعضهم ببعض لفسدت الأرض. بعضهم ببعض لفسدت الأرض. لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. لفسدت الأرض ولكن الله لذو فضل على على العالمين. ولكن الله ذو فضل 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 على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وإنك لمن المرسلين. فإنك لمن المرسلين. وإنك لمن المرسلين. فإنك لمن المرسلين. ठीक है दोबारा शुरू से पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت
أقدم أقدم أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. وقتل وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض بعضهم ببعض لفسدت الأرض بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. لفسدت الأرض ولكن الله ولكن الله ذو ولكن الله ذو فضل على العالمين. ولكن الله ذو فضل على العالمين. ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. تلك آيات الله عليك بالحق. نتلوها عليك بالحق. نتلو علي عليك نتلوها عليك بالحق. نتلوها عليك بالحق. وإنك لمن المرسلين. إنك لمن المرسلين.